هذا التنمر وعشت هذا تاع ياسمينه يا البقرة يا كدا يا الغولة، حبسي الماكلة وتشكروا الدنيا، شوفي la taille تاعك تباني عجوزه. هذا التنمر سمعته بزاف لدرجة وين على جال هاد الناس اللي انا راح درت تكميم، على جال عباد كيما هكا اللي كانوا يقهروا فيا ويعايروا فيا اللي راح درت تكميم. متنمره تنمروا عليا انا تاني، ومن كي درت تكميم c'est mal، les mêmes personnes toujours، c'est mauvais pour la santé، ديري روحك للتهلكه، tais-toi. حندير فيديو قريبا على المتنمرين. للقلب direct. حبيبتي انا واش نقول لك، sois forte sois forte، هذا واش نقدر نقول لك. واذا درتي ريجيم ولا la taille ديريها pour toi ماشي pour المتنمرين، parce que انا يتنمروا عليا بلي زدت يتنمروا على كاع الناس، ما تلقاهم يتنمروا على روحتهم، donc c'est des malades.